الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين، ووصية الله عليكم أجمعين. عباد الله، قد أخبر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمة ستفترق على 73 فرقة، وأنها في النار إلا واحدة. ولما سئل عن هذه الفرقة قال: ما أنا عليه وأصحابي. وهذه هي الفرقة الناجية، وهم أهل السنة والجماعة الذين يؤمنون بكل ما جاء في كتاب الله وفي سنة رسوله، وبما كان عليه الضعين الأول من هذه الأمة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن من أوجب الواجبات معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم، فهذه أصول الإسلام التي قررها رسول الله في حديث جبريل عليه السلام، فالواجب علينا معشر المسلمين معرفتها، لأنها عقيدة الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة، فيجب علينا معرفتها وتعليمها أولادنا ونساءنا وذوينا ولمجتمعاتنا الإسلامية، ونفهمها ونتقبلها ونؤمن بها كإيمان السلف الصالح، وكما تقبلها السلف عنهم بالرضا والقبول. وصدق الله العظيم في وصف حالهم وإخلاصهم ودعائهم لله بقولهم: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. فلنتمسك بكتاب ربنا وبسنة نبينا صلى الله عليه وسلم، ولنحذر من شياطين الإنس الذين يصدون عن سبيل الله بدعاياتهم المضللة من أهل الكفر والإلحاد وأهل البدع والخرافات، الذين يصدون عن سبيل الله وينادون بالخروج على تعليم الإسلام السمحة، ويصفونه بالقصور والنقص، وأنه لم يعد صالحا للعصر. تعالى الله عن قولهم علوا كبيرا، فهو يقول سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن وذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.